السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم بقناة RC Home. إذا أول مرة تشوف هاي القناة يا ريت تسوي سبسكرايب حتى يوصلك كل جديد. اليوم إن شاء الله راح نشوف شلون نقدر نسوي بطارية للسيارة مالتك أو للطيارة مالتك عن طريق الخردة. لاحظ عندنا هاي البطارية 3 سيل، لاحظ، وهاي البطارية 1 سيل، وهاي البطارية 2 سيل. راح نفحصهن حتى نشوف ان شغالات لو لا. تابعونا حتى نشوف شلون قدرنا نسوي هذني البطاريات ونستعملهن بالطيارة. طبعا انا استخدمت هاي البطاريات مال اللابتوب، هاي بطاريتي مال اللابتوب مالتي يعني شغالة ما بيها شي، بس حتى اشوفكم. تفتح هاي البطارية، يعني شوف شلون تفتحها، تكسرها او تفتحها بطريقة يعني ثانية بدون ما تخربها، بس كون البطارية يعني ما تستفاد من عندها. ففتحتها لقيت بيها 6 بطاريات، يعني 6 خلايا. فحصتن على اوفوميتر، لقيت 2 من عندهن يقرن فولت ونص، و4 البقية يقرن اتذكر يقرن 2 ونص حسب ما اذكر. واضطريت اشحن السيارات البقية، يعني اللي جوا الفولت ونص، بالطريقة اللي راح تظهر فوق بالدائرة البيضاء، وراح اخليها بوصف الفيديو، يعني تحت الفيديو، حتى اذا مريتوا بهاي الحالة تقدرون تستفادون من البطارية حتى لو كانت اقل من 1.5 فولت. فلقيت البطاريات اللي هن 6 بطاريات. ذن البطاريات اللي لقيتهن طبعا هي مو نوعية جيدة، يعني تقدر تشتري هاي البطاريات موجودة بالسوق، اسمها ليوم، نفس السعة هي والليثيوم، يعني هم 3.7 فولت. فرق انه ذيش ليثيوم هاي ليون، يعني بالشاحنة من تشحنها اكو اختلاف، يعني بالشحن ما تخلي على ضبط الليبو، تخلي على الليون، وهي نفسها هم من السيل مثل ما قلنا 3.7. طبعا راح بالبداية نقيس كل سيل على حدة حتى نتأكد ان الكل هو نفس الفولتية، حتى ما نتعرض للمشكلة انه واحد من السيلات بفولتية قليلة. فراح نسوي 1 سيل، وراح نسوي 2 سيل، وراح نسوي 3 سيل. طبعا اذا ما عندك اوفوميتر تقيس بيه الفولتية، تقدر تستخدم هاي القطعة واضحة واستعمالها سهل. عندك هنا الزائد وهنا الناقص، يعني اي شي من فوق منه هو زائد، واي شي من جوا بما انه انت تريد تستعملها قياس فولتية فخلي الزائد من فوق والسالب من جوا. طبعا خلي الفولتية على 20، لان هو اكثر من، يعني هو اقل من عنده 2. ان شاء الله هم اسوي فيديو على هذا الاوفوميتر شلون يقيسون. طبعا تخلي البارد على البارد والحار على الحار. شلون تعرف انه هذا بارد وشلون بطريقتين. الاولى انه من تخليه، لاحظ طبعا هذا انا شارحه قبل بغير فيديو، لاحظ ايش طلع عندك ناقص، ويا الرقم اللي يطلع لي هو 3.6 تقريبا 7، يطلع علامة ناقص، معناها انت عكس الاقطاب. اما الطريقة الثانية فراح تلقى دائرة بلاستيكية النوع، يعني مادة بلاستيك تحيط بالموجب على شكل دائرة، يعني وحتى تعزل السالب عن الموجب، لأن الغلاف الخارجي للباتري الليون هو متصل بالسالب. فهاي الدائرة يعني إذا لقيتها معناها أنه هذه الجهة هي موجب. تقريبا كلهن جيدات، يعني مثل ما قلنا راح نسوي 3، 1 سيل و2 سيل و3 سيل. طبعا نحتاج فد شي نلزم بيه
سويت قراصة وشديت باور. لاحظ هذا الموجب وهذا السالب. الموجب الناتج تلقى دائما عليه دائرة بيضاء بلاستيك. لاحظ دائما قبل ما تلحم موع سولدر على نكمل بقية البطاريات اللي هي البطارية 3 سير.